السلام عليكم مشاهدين، نتمنى تكونوا بخير. اليوم جبت لكم واحد الفيديو ديال زمان. انا جبت لكم القمح هنايا راه غسلته وتنقي فيه ان شاء الله، بغيت نطحنو وبغيت نعجن معكم به واحد الخبيزات تيجيو رائعين بالزرارع بالنافع والزرارع وداكشي تيجي زوين ان شاء الله. غنطحنو وغادي نعجن معكم به واحد الخبيزات. انا بغيت نشارك معكم هاد اللقطة ديال القمح باش تشوفوه نقية ديال ايامات زمان. ما بقاش هادشي ولا قليل، هادشي ديال نجيب القمح شريه نقية غسلو. انا بغيت نشارك معكم، حبيت نشارك معكم هاد اللقطة هادي. وغادي ان شاء الله نبداو في العجينة ديالنا من نطحنو، غنبداو العجينة ديالنا ان شاء الله. القمح ديالي اللي نقيت معكم ها هو طحنتو، تيجي على هاد الشكل، قمح زوين وصحي. دابا غادي نبدا معكم العجينة. عندي هنا الخميره هي ذوبتها مليحة، شوية الزرارع، عندي هنا النافع، شوية النافع مطحون حيت غنكرصو بالنافع والجنجلان. دابا غنضيف القمح ديالي، نزيد واحد الزليفه، المهم على حساب القياس اللي بغيت تعجنو. غادي نضيف الخميره، عجينه عادية، عجينه عادية. نضيف الزرار، ضفت الملحة، وغادي نضيف النافع. عندي هنا مطحون، ما عنديش انا حبوب، الا عندكم حبوب ديروه، انا درته مطحون. ودرت غادي نضيف دابا الماء، غادي نبدا نعجن العجينة ديالي. القمح راه كيشرب الماء مزيان، خصنا نبقاو نجريو العجينة تتجمع لينا. نجمعو العجينة ديالنا، ندلكوه القمح، ندلكوه مزيان، خصو تيبغي يدلك باش يشرب ويجي زوين. وطن اللي بغى ان شاء الله يشارك معنا في مجموعة الصدق والتعاون مرحبا، راه الدعم فابور من فرنسا. وشكرا الاخي اتوميكس، الله يجازيه بخير اللي تيساعد الناس تيساعد، والمشرفات تا هما اللي تيسهروا على الخدمة ديال هاد المجموعة. واللي بغى يشارك في هاد المجموعة مرحبا به، غادي يكتب لي شي تعليق وغادي نتواصلوا مع المشرفات. وراه مجموعة زعما الصدق والتعاون، زعما والله الا مزيانه. انا راه تا نسيت الفيديوهات ديالي وداكشي، وليت عاود تاني تحمست ملي تشاركت معاهم تحمست. ودابا غادي نجمع العجينة ديالي، هي جمعتها وغادي نخليها ترخى واحد شوية، ونتلاقاو ان شاء الله منين نطيب الخبز ديالنا. الخبيزات ديالنا هما خمروا، درنا فوقهم واحد شوية الجنزان وغادي نخليهم حتى تيخمروا، وغادي نضربهم الخبيزات ديالي، غادي ندخلهم الفران تيجيو رائعين، كرصتهم بالسميده، غادي ندخلهم الفران يطيبوا. الخبيزات ديالنا تيجيو على هاد الشكل ملي كيطيبو، تيجي الخبز رائع، كيدوب كيجي رائع. كنكرصوه بالجنجلان، العجينة عادية.